هاي جايز، اليوم هنتكلم عن الأشياء المؤقتة. أول إشي رح نبلش بالدوف. الدوف أنواعها وأشكالها، كل إشي. دوف مرطب، دوف صابوني، دوف مهما كانت رح تبقى مقاطعة. يعني الدوف أي إشي بس مهما كان مرطب غسول وش وجه. يعني خلصكم هاي أنواع حتى اللي جبت كل إشي من بنترست. جبت لكم كدا من بنترست. يعني دوف كلها مقاطعة. لو كانت غسول كدا مثل وش يعني مرطب. وحي أنا نتكلم عن والأرقص كمان نيجا مقاطعة، وفازين كمان مقاطعة بس فازين أصلية، وده كمان مقاطعة. ده مقاطعة كمان، ده أشكال أنواع كمان مقاطعة. يعني تعرفوا إنه لما نحن نشتري أشياء دول بتكون يعني تكون مقاطعة بالأشياء. يعني لما نحن نستصحى شيء أو غرض مثل صابونة دوف اشترينا وهي يعني مقاطعة. فنحن لما نشتريها فيعني إحنا بالمصاري تبعنا رح ياخدهم إسرائيل، ولما تاخدهم رح تشتري سلاح وبعدين رح يقتلوا بهم الفلسطينيين. أوكي، مثل ما عم تلاحظوا دول الأشياء المقاطعة يعني. وكمان اللي بيعرفوا كونجا، وكونجا اسم مقاطعة يعني كمان. ورح أبعتلكم فيديوهات كتير عن الأشياء المقاطعة. يعني بعرف إنه يعني لسه في فترة القناة ما حد رح يشوف فيديوهات، بس معلش مع الوقت رح يشوفوا ناس كتير. بس باي. وبتمنى إشي منكم إنكم كلكم تبعتون وتعملوا إشي كده، صوروا من بينترست ودخلوا تطبيق وعملوا فيديوز كده ونزلوهم، لأنه شي رح يفيد كل الناس.